السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم؟ منورين قناة لولي. حابة أوريكم اليوم اللوبيا وفوائدها الكثيرة. شكلها زي ما انتم شايفين بيضاوية وفيها عين سوداء، وبها فيتامينات وقيمة غذائية لصحة الجسم والبشرة والجلد، وبسبب احتوائها على البوتاسيوم فهي تمنع السكتة الدماغية. كمان بتحتوي على الكالسيوم اللي بيحمي من الإصابة بهشاشة العظام. عنصر المغنيسيوم الموجود اللي فيها من أقوى العناصر اللي بيحافظ على صحة القلب وتحسين وظيفته، وبها نسبة كبيرة من الحديد والنحاس. بالنسبة للجلد تقي من الالتهابات الجلدية وتحارب الفطريات والبكتيريا، وتؤخر علامات الشيخوخة مثل التجاعيد والبقع. وبالنسبة للشعر تعطيه اللمعة وتمنع تساقطه. كمان بسبب احتوائها على الألياف فهي تساعد في عملية نقص الوزن، وتعطي الشعور بالشبع لأطول وقت ممكن. الألياف كذلك تحمي الأمعاء والطحال والبنكرياس من الإصابة بالأمراض. كمان بتخفف من دوالي الساقين وتحافظ على صحة الكبد والحماية من فقر الدم والأنيميا. طبعا بعد ما غسلت اللوبيا ونقعتها ساعتين، بعد كده صفيتها ورايحة أحط عليها هذه المكونات اللي هي الثوم الصحيح والطماطم والبصل المكعبات، وأحطها على النار. هضيف بعد كده الموية الساخنة، وأحط ملعقة من البهارات اللي سويتها معاكم قبل كده. وهذا هو الطبق جاهز، حتشربي بالهنا في الجو البارد، بيدفي ولذيذ الطعم. حطي عليه ملح وفلفل أسود وشوية خل، ويا ليت تجربوه. وأشوفكم فيديو تاني، ومع السلامة. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، في ذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.